السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، سعادة الشيخ الوالد الكريم والأساتذة في هذه الدار مدرسة المؤمنون، وأيها الطلاب الإخوة والأخوات، إنني أتشرف اليوم بالجلوس أمامكم والحديث عن فضل اللغة العربية وضرورة تعلمها وتعليمها ومناهج وطرق دراستها وتعلمها والتضلع فيها. إن الله سبحانه وتعالى قد قال في كلامه المجيد تفضيلا لهذه اللغة العربية: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إن الله سبحانه وتعالى قد أنزل هذا الكتاب المبارك السماوي الأخير في هذه اللغة العربية، وكفى شرفا وفضلا لهذه اللغة أن الله سبحانه وتعالى قد أنزل كتابه الأخير ووحيه السماوي النهائي الخالد في هذه اللغة المباركة. أيها الإخوة، إن اللغة العربية لغة غنية جامعة شاملة بكل المزايا اللغوية والخصائص اللسانية، لا أخوض في تفاصيلها إلا أن أشير إلى مرونة اللغة العربية. اللغة العربية حية نامية منذ نشأتها إلى يومنا هذا، لم تتغير كما تغيرت اللغات، ولم تتبدل كما تبدلت الألسنة الأخرى. إذا كنت ترى لغتك التايلاندية كم ارتقت وتغيرت، متى نشأت ومتى وقع عليها، وكم تطورت ثم تبدلت وتغيرت في ألفاظها وفي تعبيراتها في أساليبها في أدائها ونطقها إلى ما هنالك. ولكن اللغة التي اختارها الله سبحانه وتعالى لكتابه الأخير القرآن الكريم هي اللغة المثالية الحية النامية الخالدة، ولكنها باقية على أصالتها، قائمة على جذورها، مرتبطة بأصلها الذي اختار الله سبحانه وتعالى الوحي الأخير لأجله. وإن الحكمة التي ذكر الله سبحانه وتعالى لإنزال القرآن الكريم في هذه اللغة العقل والفهم، لعلكم تعقلون، لأن العرب لا يفهمون غير اللغة العربية. وأنتم تعلمون أن أهل العرب يقولون عن أنفسهم نحن الناطقون، أما الآخرون فهم العاجم كأنهم الصم لا يستطيعون النطق والتكلم. إنهم يعيرونهم بذلك لأنهم يفتخرون بلغتهم ونطقهم وأدائهم وكلامهم ولسانهم، فيتفاضلون بذلك. ولعلكم سمعتم إذا كنتم تقرؤون الكتب العربية وتاريخ الشعر العربي وتاريخ الجاهلية وتاريخ الإسلام، لعلكم تعرفون أنهم يعقدون حفلات للمساجلة الشعرية ولإلقاء الكلمات والخطب، ويتفاضلون على أساسها بين القبائل ويتناحرون لأجلها. كل قبيلة لا تفوق على أختها إلا بالفضل في الكلام العربي، بالشعراء والخطباء والأدباء، يفتخرون ويتفاخرون بذلك. ولكن الأهم وقبل كل شيء أن هذه اللغة مرنة، تستطيع أن تساير الزمان، وتستطيع أن تسير عبر العقبات في الدهر، وتستطيع أن تعايش كل الطبقات الإنسانية
وكل الأزمنة للإنسان، لذلك تراها حية. ونستطيع في يومنا هذا أن نفهم القرآن الكريم كما فهمه في اللغة العربية الأوائل من المسلمين. القرآن يتكلم معنا كما كان يخاطب الأولين. القرآن الكريم نستطيع أن ندرك معانيه وأن نخوض في بحره وأن نسبر غواره، وأن نستطيع أن نخوض في معانيه الدقيقة، ونستطيع أن نجمع معنا الدرر الثمينة في خضم القرآن الكريم بالتضلع والتمهر والتبحر في اللغة العربية. هذا المجال مفتوح واسع لكل من يجتهد ويجاهد في طلب العلم وطلب اللغة العربية. بعد فهم هذا أنا أريد أن أقول لكم بعض الطرق والأساليب التي تستطيعون بها التمهر في اللغة العربية بالإيجاز والاختصار. أول شيء لتعلم أي لغة خلق البيئة العربية. إذا كنتم تريدون أن تتمهروا في اللغة العربية فالواجب أن تنشئوا جوا عربيا بحيث يسهل تبادل الكلام والتعلم والتعليم والفهم والإفهام بهذه اللغة العربية في جوكم وفي بيئتكم وفي مجتمعكم. الأمر الثاني التمرين والمحاولة. لا يحصل شيء ما إلا بالمجاهدة، إلا بالمحاولة المستمرة الدائمة. إذا كنت تريد أن تنطق لغتك التايلاندية لا تستطيعه إذ خلقتك أمك، تتدرب عليها وتتعلمها من أمك سماعا لسنوات، أكثر من سنة، أكثر من سنتين، ثم تستطيع أن تبدأ الكلام بلغتك. السماع، المحاولة، تقول أولا بالأخطاء الفاحشة لغتك، والناس لا يعيرونك عليها ولا يعيبونك بها، بل يفرحون بتلفظك ونطقك بهذه اللغة. كذلك إذا كنت تتعلم اللغة العربية فتتلعثم فيها أولا وتخطئ فيها كثيرا، ربما لا تقدر على نطق الكلمات العربية في البداية، ولكن المحاولة والممارسة الدائمة المتواصلة المستمرة تجعلك قادرا على النطق صحيحا والكلام فصيحا. أيها الإخوة والأخوات، ثم بعد المحاولة المستمرة والدائمة أهم شيء المطالعة. تطالع الكتب العربية والسماع، تستمع إلى الخطباء وإلى المنشدين حتى على الأقل تفهم النطق الصحيح للألفاظ العربية والحروف العربية، فإن هذا لا يحصل إلا بالسماع، إنه أمر سماعي، ولا تستطيع أن تحتفظ بالذخيرة اللفظية والذخيرة التعبيرية في اللغة العربية إلا بالمطالعة للكتب العربية. فالمطالعة يعني القراءة، والسماع يعني المشاهدة والاستماع إلى الخطباء العرب وإلى الخطباء الفصحاء وإلى المنشدين في اللغة العربية ينفعك كثيرا في النطق الصحيح وحفظ الذخيرة للألفاظ والكلمات والتعبيرات. وختاما أقول من أهم الأشياء لتعلم اللغة العربية الحوار والمحادثة. إذا كنت تتحاور مع أخيك وتتحدث إلى زميلك في اللغة العربية لا تستطيع في أقرب وقت على الأداء للمعاني والأخيلة التي تريد أن تعبر عنها أمام الآخرين، لأن أكبر عائق أمام الإنسان هو الخجل من الوقوع في الخطأ.
الإنسان ربما يعرف شيئا ولا يستطيع أن يعبر عنه بسبب المخافة من الوقوع في الأخطاء. إذا أزحت عنك هذا العائق وأزلت عنك ومنك هذا المانع لقدرت أن تتدرب بسرعة وترتقي بيسر إلى التضلع في اللغة العربية. فكثرة المحادثة وممارسة الحوار مع الآخرين في اللغة العربية تنفعك كثيرا في فهم اللغة العربية وإدراك معانيه والتعبير عما يدور بخاطرك وفي مشاعرك. وبعد هذا الأمر إن من الأمور الواجبة على الذي يدرس اللغة العربية ويتعلمها ويريد التمهر فيها أن يبدأ الكتابة في اللغة العربية. بعد الاستماع والقراءة تأتي دور الكتابة. تكتب في اللغة العربية. إذا كنت تستطيع أن تنشئ جملة عربية لا تأل جهدا في هذا العمل، ولا تعطل هذه الموهبة، ولا تؤجل هذا العمل وهذا الأمر إلى الغد. إذا كنت تستطيع أن تكون جملة واحدة اليوم لتستطيع بعد 10 أيام أن تكون 10 جمل. لكن متى تستطيع أن تفعل هذا؟ إذا كنت تكون وتنشئ وتكتب جملة اليوم. فاكتب واكتب وقدم أمام الأساتذة والذين يعلمون اللغة العربية ليصححوا أخطاءك ويعرفوك بما وقعت من الخطأ في التعبير والأداء. القراءة والكتابة توأمان. إذا كنت تقرأ كثيرا ولا تكتب لا تستطيع التعبير الكثير الصحيح، وإذا كنت تكتب وتكتب ولا تقرأ ليكون كلامك فارغا ليس في جوفه معنى ومرس. فأيها الإخوة والأخوات، أيها الطلاب الأعزاء، لا أريد أن أطيل عليكم الكلام ولا أخوض في تفاصيل هذه العناوين التي عرضتها أمامكم، إلا أني أحرضكم أخيرا وختاما على إفراغ الوقت المناسب والكافي لتعلم اللغة العربية في هذا العقد من العمر وفي هذه الحقبة من الزمان لكم المتاحة في جو هذه المدرسة التي يرأسها الأستاذ أمين الندوي حفظه الله، الذي لم يستطع أن يحضر في هذه الجلسة المباركة لأنه مشغول في السفر إلى جنوب تايلاندا، ولكننا نشكره ونقدم الشكر الجزيل إلى حضرته لاستقبالنا ولعقد هذه الجلسة المباركة مع هؤلاء الطلاب والطالبات في هذه المدرسة الميمونة. ندعو الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه المدرسة مثالية في كل بانكوك بل في كل تايلاندا لتقديم التعليم الإسلامي العربي الأصيل الصحيح لهذا النشء الجديد ولهذا الجيل الحديث. وبارك الله فيكم وتقبل الله جهودكم وشكر الله مساعيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.